يا رب تكونوا بخير. وصيتي لابني في يوم من الأيام لو طال بينا الزمن هكبر، وزي ما انت عارف مكبرنا مش زي ما صغرنا. ساعتها ممكن ايدي تترعش والأكل يقع مني، وبرضه مش هقدر ألبس هدومي، وساعتها مش هكون مسؤولة عن تصرفاتي. اصبر عليا ودلعني زي ما كنت بدلعك وانت صغير، ولو حتى ريحتي وحشة وهدومي مش نضيفة ما تملش مني. أنا زي ما أنت كنت طفل أنا دلوقتي طفلة. أنا كنت بقوم من الأكل دايما علشان أغير لك هدومك، وكان على قلبي زي العسل وأقول لك تعيش وتعملها، صحة وعافية يا ابني يا حبيبي. أنا مسؤولة منك، ما تخليش حد يزهق مني. خليك عيني اللي بشوف بيها وعقلي اللي بفكر بيه. لو نسيت فكرني، مش تضحك عليا وتقعد تستجوبني، وأوقات كتير صوتك بيعلى عليا. انت كنت بتسألني السؤال وانت صغير اكتر من 10 مرات، وكنت بجاوبك من غير ملل، واقعد اهزر واضحك معاك. دلوقتي لما ذاكرتي ضعفت وبقيت اقول واعيد وازيد في الكلام، ما تزهقش مني، اصبر عليا شوية. انا بكون في قمة سعادتي وانا قاعدة معاك، وكأن طفل متعلق بأمه مش أم بتكلم ابنها. اوعى يكون عندك اي حجة بالبعد عني، مش حجة انك تبعد عني بالشهور والسنين وتنساني في السن ده وانا في اشد الحوجة ليك. زي ما ربيتك بالحلال اصرف عليا بالحلال، وربنا هيوسعها عليك قوي بسببي. لو في يوم رجلي ما شالتنيش شل انت، وياريت تكون حنين عليا وعلى طول وعطوف عليا قوي. ما تتكسفش ابدا من خدمتك لامك، خد بايدي انا محتاجالك. انا ياما مسكت ايدك علشان تتعلم المشي وما زهقتش ابدا. انا بقى النهارده اللي محتاجاك، وساعتها هيكون الحمل كتير عليك. بس خلي بالك ربنا هيسعدك ويرزقك وهيقف معاك، حتى لو انا مش في وعي وفقدت الذاكرة. يكفي ان انت بتخدم امك، وكل ده هيترد ليك. زي ما هتعمل هتلاقي، وهيتعمل لك وزيادة. ربنا هيسخر لك كل اللي حواليك يخدموك من غير ما يعرفوك. اعرف ان انا في العهد التنازلي، يعني لو عشت النهاردة مش هعيش قد اللي عشته. يعني ببساطة كده منتظرة الموت، مش مقبلة على الحياة. ياريت بقى ما تفتكرش غير كل حاجة حلوة. وانا لما فتشت في دفاتري ما لقيتش غير كل حاجة حلوة. لو كنت قسيت عليك اعرف ان علشان مصلحتك، ما كانش قصدي اوجعك او ازعلك. انا كان قصدي اصنع منك راجل يعتمد عليه. تأكد ان امك وابوك هم دول الوحيدين اللي عايزينك احسن منهم، ودايما بيبذلوا كل مجهود علشان يأكلوك احسن اكل، ويشربوك ولبسوك احسن لبس، ويجيبولك احلى حاجة في الدنيا. ولو حرموا نفسهم هيجيبولك كل حاجة حلوة. برضو ما تبخلش عليا، اعرف ان اسناني ما بقتش متحملة. ما تفرضش عليا اكل معين، انا خلاص باكل علشان اعيش. يوم وفاتي سد ديوني وصلي عليا صلاة الجنازة، وقف على تربتي وادعيلي، وخليك انت واخواتك زي البنيان يشد بعضهم البعض. لو في ورث قسموه في نفس الاسبوع علشان تكونوا لسه زعلانين عليا وترضوا بعض، لان حبكم لبعض هو ده الورث الحقيقي. وصاحب الورث الحقيقي عند ربنا، يا وارث من يورثك. مش اهم حاجة الفلوس، حبكم لبعض اغلى من كنوز الدنيا. خلي بالك من اخواتك، واخواتك كمان يخلي بالهم منك، وما تكسرش بخاطرهم. كسر الخاطر وحشة. اللي ينكسر عظمه ينفع يتجبر او يتجبس بعد كده، لكن اللي بينكسر خاطره ما ينفعش يتجبر ولا يتجبس. ربنا يكبر بخاطرك وخاطرهم وخاطر كل مكسور خاطره. ربنا يرزقك بر ولادك، حتى لو جبت 10 عيال ربنا يرزقك برهم ويبروك. وده بقى دعوة طالعة من قلب امك. ابن حبيبي بالحب هيكون ليك في كل بيت صديق. خليك وسط الناس زي حامل المسك، سرك في طيبتك في كل وقت. ابني حبيبي وروحي وعقلي وقلبي، تحويشة عمري وحصلتي. خلي بالك من الدنيا، اوعى الغدر الايام، وخايف من ربنا. انا متأكدة اني ربيتك صح، نور عيني وعكازي ونضارتي.
اللي بشوف بيها. خلي بالك من نفسك ومن اخواتك، واعمل حساب لبكرة، وافتكرني وادعيني وصدق عليا. ولايك وشير لو بتحبوا الخير.